Donc هذايا devant، l'encolure غارقه rond لهنا، هذايا l'emmanchure وهذايا ال dos، donc l'encolure اقل. Donc كي باش نخيط، donc bien sûr l'encolure و l'emmanchure باش يتخدموا بال collerette. Donc شنو نعملوا؟ نحطوا الوجه على الوجه ونسكروا côté واحده، donc اليمين ولا اليسار. Donc لهنا endroit contre endroit، بالكتفي نعملوا l'assemblage نتاع épaule واحد. ريت هذايا ال guide نتاعنا، donc هذايا ال biais، voilà. Donc باش نعملوا l'encolure dos و devant، وعندنا l'emmanchure dos devant تاع ال côté هذاك، c'est clair. Donc باش نبدا هنا، مش قادر نصور. صور توا. Donc نكملوا l'encolure نتاعنا، voilà. Donc هذه l'encolure، voilà، c'est clair. Donc باش نخدموا en chapelet هذايا l'emmanchure المسكره تاع ال côté اللي سكرناه. Donc نبدا من ال côté. Donc توا باش نعملو؟ باش نسكروا l'épaule الثاني. Donc سكرنا l'épaule الاولاني، donc توا باش نسكروا l'épaule الثاني كالعاده بالكتفين، يعني نردو بالنا على ال décalage، الوجه على الوجه. Voilà، donc لهنا لازم تكون raccordée. من بعد نرجعوا لل collerette باش نكملوا l'emmanchure نتاع ال côté الثانية، l'emmanchure الثانية. ما عجبكش؟ ما فهمتش. ردوا بالنا على ال sens نتاع ال couture في l'épaule، لازم تكون couchée لل dos، يعني ال couture هذيا الثانية كاتفي لازم تكون couchée لل dos. لل dos الثانية. Voilà، donc تو نمشيو لل surjet باش نسكرو ال côté كيف نفس الحكايه. Donc نحط لهنا هكا de rapport ال collerette على بعضها. Voilà، ونسكر في ال côté. Voilà، donc هذه ال côté الاولى. Donc لهنا نتاكد من ال raccord ونكمل ال côté الثانيه. Normalement نبداوها من اللوطه، mais juste انا باش نضمن ال raccord لهنا، donc باش نبدا كيف كيف من الفوق. Donc هي باش تكون bien sûr couture معناها واحده تبدا من اللوطه، واحده تبدا من الفوق. Voilà، اخر حاجه ال recouvrement l'ourlet bas.